رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي اشتكت به سكرات رسول الله صلى الله عليه وسلم، تدخل عليه ابنته فاطمة بنات أشهد أن لا إله إلا الله، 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 أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله. لا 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 حول ولا قوة. لا لا تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير، ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا